منخرط في الجمعية منذ 2017، يعني من اللي تحلت الجمعية وانا معاهم. donc à peu près هي بديت في اوت، انا بديت في سبتمبر. الحق بتاع ربي، وقتها انا ما زلت كي بطلت الكورة suite à des problèmes de santé، وطبيب نصحني donc بالمشي. y avait درة وماهر، donc هما قبلي في الجمعية، donc بداو يمشيو. طرحت علي درة الفكرة وما كنتش من العاكسين، و depuis donc وانا نمشي مع كنا نمشي. bon، تو تقول لي شو ربحت انت من الجمعية هذيا من 2017 وانت تمشي؟ نقول لك ربحت برشا حاجات. اولا على الجانب الصحي يا سيدي، كان ما جاتش الجمعية هذيا راني دخلت كيف ما نقولوا احنا في حيط. eh ben بال bureau طلع لي السكر، عندي ال tension، وما لقيت كان هالجمعيه هذيا باش تنجم معناها تريقل ال métabolisme نتاع respiratoire، نتاع الدورة الدمويه، السكر يطيح، bien sûr avec un régime alimentaire défini. mais صدقوني، اذا كان ما جاتش جمعية كنا نمشيو راهو les paramètres الكل هم نتاعي الفوق وراني بالدواء. bon، من حسن حظي اللي في هالجمعيه هذيا منضبط على المشي. الانضباط شيء مهم، يلزم ديما معناها تنضبط على المشي selon ال planning اللي محطوط، وبالطبيعه avec un régime alimentaire باش تتلافى باش تطيح، ما تطيحش معناها للدويات وما تطيحش للواحد. احنا par rapport لعمرنا نتسماو مازلنا صغار معناها على الدويات، donc ما هو الا لا محالة تاخير، ان شاء الله ما نطيحوش فيه. اما بالمشي vraiment معناها تلقى روحك au moins tu maîtrises les paramètres هذوما tensionnels وتاع ال glycémie. على المستوى النفسي زاد كيف كيف، بعدك الضغط بتاع الخدمة وال circulation، donc السبعة qui sonnette d'alarme في مخك باش تمشي donc pour un défoulement، باش تحكي مع عباد اخرين، باش تشوف مواضيع اخرى autre que la vie quotidienne نتاعك والمتاعب نتاعها ومشاكلها وحدها. donc تلقى عباد اخرين، تمشي تتنفس، tu respires معناها وانت تمشي هكا profondément باش تاخذ les poumons غرضهم من الاكسجين. احنا محظوظين في المرسى لهنا اللي عندنا ما شاء الله مناظر معناها خلابه، que ce soit في سيدي بوسعيد ولا في المرسى ولا في كرتاج. donc عندك البحر، donc déjà متنفس، تبدا تمشي على البحر قولش عليك sur des nuages. على المستوى الاجتماعي، eh ben كنا نمشيو، c'est une famille، c'est une grande famille اللي يدخل لها معناها يقعد rattaché لك ال famille هذيك. حتى اللي خرجوا نتصورهم زاد كيف كيف يقعدوا ديما rattachés لك ال famille هذيك. لقيت فيها برشا اصحاب، برشا قلوب باهيه، برشا برشا ترحاب من برشا من الناس، برشا قدر، برشا اصدقاء، دخلوا عباد، خرجوا عباد، جاوا عباد جدد، mais القدم كلهم في قلوبنا. انا personnellement نكون معناها الاحترام والصحوبيه للعباد اللي مروا معنا الكل في كنا نمشيو. ماذا بيا كان يرجعوا بطبيعة الحال، mais هذايا ça dépend من قراراتهم هما. ماذا بينا يرجعوا معنا، ماذا بيا يكونوا، خاطر هذوكم هما كالنواة الاولانية اللي بدينا بها معناها جمعية، وضحاو هما زاد كيف كيف للجماعه، الجمعية هذه باش تقف على ساقيها. ان شاء الله هما يكونوا بخير. انا باتصال بمعظم المنخرطين القدم الكل، donc قعدنا في علاقة طيبة مع بعضنا، وان شاء الله نشوفكم بخير ونشوفوا الجمعية من حسن الى احسن. Bon، تقول لي شنو هي احلى ذكرى قعدت لك في كنا نمشي؟ نقول لك كنا نمشيو كلها ذكريات. ما فماش بلاصة مشينا لها ولا خرجنا لها مع بعضنا ولا مشينا فيها والا في ال marche quotidienne معناها مع بعضنا ما كانتش فيها معناها ذكريات باهية. Bon، تبقى ممكن انا باش نذكر البدايات اللي هي اول خرجه خرجناها في الجمعيه، خرجت انا بالطبيعة مع الجمعيه، اللي هي في ال crique de Robinson. مشينا معناها شيرة الهواريه وعملنا عومه في crique من des criques نتاع الهواريه، هي ال crique de Robinson. في وقتها وين تحل الباب نتاع الصحبة ونتاع العشره، و donc بقات هذيك ذكرى عالقة معناها في ذهني وذكرى طيبة اللي تعرفت عليها على برشا اعضاء من الجمعيه. باش ننصح تو اللي ما جاوش كنا نمشيو، donc ما نعرفش انا، normalement العباد الكل تعرف الفوائد نتاع المشي، مش انا اليوم باش نجي معناها je cite هالفوائد هذوما اللي هما معناها كثار برشا. والطب الكل presque اللي تمشي له يقول لك au moins امشي نص ساعة في النهار. احنا في كنا نمشي ونوفروا لكم presque ساعة، ساعة ونص، نهار بعد نهار، donc 3 jours à la semaine في des parcours donc qui varient entre 6 et 8 كيلومتر. نقول لكم يجاو، مرحبا بكم في الجمعية. جمعية راهو كلها presque sélectionnés، ناس نظاف، ناس تحب بعضها، فيها علاقات محترمة مبنية على الاحترام. Déjà كلنا نحترموا بعضنا، نقدروا بعضنا، والحمد لله. Donc ما نقول لكم كان يجاو نخرطوا، يجاو مشيو ساعة قبل الانخراط وبعد تتلقاو رواحكم منخرطين بطبيعتكم. Donc تو الشيء يجبدكم وحده وحده. Donc مرحبا بكم. كانت هذه حلقتي انا نتاع حكايتي مع كنا نمشي، وان شاء الله نالت اعجابكم، وان شاء الله نشوفكم الكل بخير يا رب.